سبحان الله سبحان الله. اليوم 14/6/2020، أمطار جدا قوية في مدينة حديثة محافظة الأنبار. سبحان الله، أمطار رعدية. سبحان الله، أمطار جدا قوية. اليوم 14/6/2020، الساعة تقريبا 5، مدينة حديثة محافظة الأنبار. إن شاء الله تكون أمطار خير يا رب. سبحان الله. إن شاء الله يكون خير على كل العراقيين يا رب، تكون هاي نهاية الأوبئة والأمراض. سبحانك يا إله، والله هي أقوى حتى من أمطار الشتاء، وكأنه ما احنا شهر واحد شهر ثاني. وهاي مستمرة، هاي صار تقريبا 10 دقائق. سبحانك يا ربي. يا رب اجعلها امطار خير يا رب. ان شاء الله يا رب تكون امطار خير.